تونس عزيزة وغالية يا يما، شكري لصك من طريق واضح دمه، كانك بغيت العز دمك ضمه، وكانك رضيت الذل مالك همه. بالنسبة لي أنا رمز، قائد، إنسان بكل معنى الكلمة، يعني معنى حاجة كبيرة برشا فقدناها، ما نتصورش انه باش يتعوض في نهار من المرات. تونس عزيزة وغالية يا الفاضل، كل من شر الموت ما تتسمى، هذه طريق رجال ما تتنازل، هذه طريق العاشقين يما، هذه طريق الوطن فينا نازل، والدم شكري صاعدين القمة. شكري راهو مازال حي فينا، شكري مش يبقى حي فينا، شكري انسان، شكري اللي دافع على الزوالي، شكري اللي دافع على كل انسان يحب يعيش في البلاد هذه، شكري اللي اعطانا 100 ورده تعيش في حديقه متنوعه، نختلف نتعدد اما في اطار ديمقراطي مدني جماهيري. تونس عزيزة وغالية يا رفاقة، شكري من الساحات بيها السما، شكري عشق الوطن يا عشاقة، كل الشوارع تعرفها وتضمها، حامل وصية أهلنا الفلاقة، حامل مشاغل وطننا واللمة. أنا صحيح ما نعرفوش وما شفتوش، لكن نحس روحي نعرفه معرفة باهية بالضبط، على خاطر اللي يحب يعرف شكري لازم يشوف في عيون أي تونسي وتونسية. اللي يحب يعرف شكري يقرأ الأدب، اللي يحب يعرف شكري يكتب شعر، اللي يحب يعرف شكري يغني، اللي يعرف شكري يقاتل، اللي يعرف شكري يدافع على تونس، اللي يعرف شكري يحب البلاد هذه ويعطي معناتها كل ما عنده البلاد هذه. d'ailleurs شكري معناتها عطاها البلاد هذه، عطاها وقته وجهده وفلوسه وحياته، معناتها خاطر البلاد هذه شكري خلى زوز بنات اليوم. انا ماذا بيا معناتها رفاقنا في الحزب والتوانسه والتونسيات ما ينسوهمش زوز البنات هذوك. تونس عزيزة وغالية بالفطرة، شموخ الوطن عندها معاني جمة، شكري رصاصة كلمة وفكرة، بقي رصاص الغدر لا ما يهمه، حق الشهيد ووقته والذكرى، يبقى وطننا الفوق عالي كما. تمر الذكرى الثانية من غير ما نعرفوا حيثيات شكون نفذ، شكون دبر، شكون اغتال الرفيق الشهيد. نحن كجبهة شعبية، كشباب الجبهة الشعبية، رانا ماناش مسلمين في القضية هذه، كما الرفيق الشهيد شكري، كما الرفيق الحاج محمد البراهمي، احنا باش نواصلوا نتبعوا القضية هذه، ماناش مسلمين فيها، وحتى بوصول معناها قوى أخرى للحكم باش نواصلوا كذلك نطالبوها بكشف حقيقة اغتيال الرفيق الشهيد. تونس عزيزة وغالية يا شكري، شعبها الجبار عندها ذمة، تونس عزيزة وغالية من ذكري، ورفاقنا الأحرار أهل الهمة، وحال ننسى دمك ومن يسري وسط الضلوع كاملة يا عمة. تونس عزيزة وغالية يا يما، شكري رسم بطريق واضح لنا، كانك بغيت العز دمك ضمه، كانك رضيت الذل مالك يما. تونس عزيزة وغالية يا يما، شكري رسم بطريق واضح لنا، كانك بغيت العز دمك ضمه، كانك رضيت.